يا من إذا جئت أتلو فيه قافية أميس غصنا كأني للنسيم صدى، وأحسب النبض في كفي متى ذكرت حروفه رف غيما صيبا وندى، مذ كنت في بطنها دقات خافقها كانت عليا، فقر الفلك وانعقدا حتى إذا الشمس مني حان مشرقها ردت إليك فهبني القرص والمدد. السلام عليكم أيها الحفل الكريم جميعا ورحمة الله وبركاته. يسعدني في هذا العيد البهيج الأغر أن أشارككم بقصيدة راجيا من الله قبولها. أقول: جفت على شفة الغرام من الغرام قصائد العشاق، وتأججت نار الفراق تحرقت بلهيبها أشواقي، لا الماء يطفئها ببارده المسال على فم الإشفاق أبدا، ولا النسمات تسكنها بروح عم في الأعماق، وزفيرها لا يستقر لأنه الموعود بالإزهاق. نار تريك من الغرام مدارسا رفت على الأحداق، لا تنطفي بصعودها لكنها تشتد في الإحراق، لتريك أن العشق أروع ما يكون إذا احتضى بفراق، وتريك كيف على خطى نعل الحبيب فدا تذوب مآقي. نعل الحبيب، وأي نعل تفتدى بالروح والأعلاق، خصفت على كفيه فانتفضت دروب العشق بالإشراق، وأرى هناك على الخطى دربا توقف لحظة لعناقي. ماذا أرى؟ نورين أم نورا توحد في يد الآفاق؟ رش الوجود فعاد وجها صادق البسمات والأخلاق، نور النبوة والإمامة أسرجا فوجا من العشاق، ومن الذهول مآرب الدنيا تذوب سويعة الميثاق، حتى إذا تمت على شفة الزمان تلاوة الإغداق، نفض الشقاء جيوبه في ليله حسدا بكل سواق، وتلون التاريخ في صفحاته منها بكل نفاق، ويظل عيدي صفحة في وسطه تسمو على الأوراق، ويظل عيدي صفحة في وسطه تسمو على الأوراق، بيضاء ناصعة عليها النور يورق أيما إيراق، لاذت إليها الشمس بعد مسيرة موسومة الإخفاق، لا يمنة لا يسرة كل تجلى قبلة لشقاق، إلاك يا يوم الغدير، فأنت في التاريخ
يوم سباقي، تتسابق الكلمات والنسمات في ميدانه الخفاق. كل يريد الوصل من ليلى، وليلى جمرة الأشواق. بترابها القدسي ترفل تجمع المشتاق بالمشتاق. يا جمرة العيد الأغر كستك تربة بقعة، ورفاقي ذابوا بحبك أخرجوا أرواحهم من عالم الإملاق. فتحرقت أجسامهم وتحررت أرواحهم بتلاقي بك يا علي توحد العشاق واشتعلوا بكل زقاق. بك يا علي توحد العشاق واشتعلوا بكل زقاق.